بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى عليه أفضل الصلاة والتسليم. سلام البنات، مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو جديد اللي نتمنى انها تنال اعجابكم. على بالي غبت عليكم mais الله غالب، يعني ولا راكم راني في دارنا نتهاو من هادي لهادي، ولا غير vraiment سمحوا لي، ماشي معناتها نسيتكم ولا mais ولا غير الوقت ما كاش. اليوم حبيت نكمل نشارك معكم عشية العيد ولا العصبان، حنا كيفاش نديرو على الطريقة نتاعنا، يعني كل واحد وطريقته. هنايا كانت العشية تاع العيد، حبيت نشاركها معكم. كنت شاركت معكم حتى الفطور وكملت الفيديو تاع الخطرة اللي فاتت. alors donc هنا حبيت نكمل لكم العشية ديك النهار تاع الخطرة اللي فاتت كانت صبيحة، وهذه هنا العشية بعد ما فطرنا. هنايا العشية كامل كان الكبش تاعنا كان نشف، كان ماما وبابا comme نشف هيا قالوا نقطعوه. حبيت نشارك معكم يعني كمقتطفات، parce que نعرف بلي كامل تعرفوا تخدموا هكذا، mais حبيت نشارك معكم برك الطريقة نتاعنا حنا كيفاه. حنا في عاداتنا انه دائما ماما وبابا هما اللي يقطعوا الكبش. قولوا لي نتوما شكون عندكم. حنا دائما الكبار في الدار، يعني les parents هما اللي يقطعوا الكبش. هنايا شوفوا كما راكم تشوفوا الطريقة، يعني طريقه ما كشي ما يعرفهاش برك. هنا قلت لكم حبيت نشارك معكم مقتطفات. هنا شوفوا حنا نخدموا بهذا المنشار électrique، بزاف بزاف pratique، ننصحكم كامل به، ولا غير يعني الصح يعاون وينقص عليكم التعب et tout، ولا غير بزاف هايل. هنايا كانت ماما وبابا ربي يحفظهم كانوا قطعوا هكذا الكبش كامل، ومن بعد انا وماما استفناه ودرناه في مد، خلينا اللي نمدوه واللي خليناه لينا درناه في ال congélateur. وهنا من جهة واحدة اخرى كنت حبيت نشارك معكم العصبان تاعنا اللي كنا درناه في وقت la sieste. حنايا العصبان تاعنا واش نديرو فيه؟ نديرو فيه شوية نتاع اللحم، هذيك الريه اللي نكونوا غليناها، شوية نتاع الشحم، نديرو هذوك المصارن بعد ما نكونوا قلبناهم وغليناهم نقطعوهم تاني، هذيك الكرشه، يعني نديرو كل هذيك الكرشه تاع الدواره، نديرو الحميصه، القزبر، يعني كمية كبيرة نتاع القزبر، شوية نتاع الرز، الثوم يكون هكذا مرحي نوجدوه ليلة من قبل، الدرسه، فلفل عكري الحلو، يعني حاول الملح bien sûr. وكل واحد وطريقته في العصبان. كاين اللي يحب يدير له الخضرة، كل واحد وكيف. حنا نديروا له من غير الحميصه، هذا ما كان، وكل واحد وطريقته. قولوا لي نتوما كيفاش ديروا العصبان نتاعكم. يعني كاين بزاف كيما نعرفوا انه الجزائر يعني فيها الله يبارك، يعني بزاف بلايص، كل واحد كيفاش يخدموا، كل واحد كيفاش يحبوا bien sûr. حنا شوفوا حنا ملي كنا صغار هذه هي الطريقة نتاع ماما ورفدناها عليها، هكذا نديروا ونخلطوا كلش ضربه واحدة. شوفوا نديروا اللحم كيما قلت لكم، الريه مغليه، كاين اللي يحب يدير فيه الكبده، حنا ما نديروش فيه الكبده، ما نديروهاش في العصبان، لا لا، نخلطو هكذا كامل. ومن بعد واش نديرو؟ نحكمو هذيك الدواره اللي نكونوا نقينا لها هذيك la peau الفوقانيه، ديك اللي تجي كحلة، ديك الحرشه، نقوها très très bien. وتشاركت déjà معاكم كيفاش نقوها. ومن بعد نبداو نخيطوها هكذا، وفي من جهة واحدة اخرى نخلو هكذا في الطرف شوية بقيس ما ندخلو هذاك الحشو نتاع العصبان نتاعنا، يعني حشو بزاف بزاف بنين. شوفوا هنا كيفاش تخيط فيها، كانت ماما انايا كانت تشارك معاكم. شوفوا كيفاش تخيطوا، كيفاش تعمروا، كيفاش يعني ولا غير صدقوني غير يجي بزاف بزاف بنين. Donc كيما حنا موالفينو يعني يجينا بنين. كل واحد كاين بزاف اللي يديروا كيما حنايا هكذا، يعني ما بهاد الطريقة. نتوما المتتبعات تاوعي قولوا لي واش من الولاية، ولا نتوما كيفاش ديروا، est-ce que ديروا كيما حنا ولا ماشي كيما حنا، parce que كل واحد وكيفا. قلت لكم كل ولاية ولا كل منطقة في الجزائر تختلف على الاخرى، يعني في الاطباق bien sûr. كل واحد وكيفاش يخدم، surtout في الدواره. كنتو قلتوا لي بزاف كل واحد كيفاش ينقيها، ناس مستغانم وناس قسنطينه، ولا vraiment يعطيكم الصحة على التعليقات تاعكم، يعني ونحترم ارائكم، ونتوما تاني كاحترمتوا ارائي، ولا غير يعطيكم الصحة. كل واحد وكيفا، كل واحد وطريقته، وكل واحد وعاداته، يعني كل واحد وكيفاش يدير. حنا شوفوا نخيطوهم نخدموهم بهذه الطريقة، ونخلو هكذا شوية نتاع الخيط كي نقطعو نخلو شوية خارج. علاش؟ parce que باش من بعد كي نطيبوه نفتحو نجبدو غير هذاك الخيط راهو رايح يتفتح معانا. هذا ما كان. هنا من جهة واحدة اخرى نحكمو طنجره نحطو فيها دوك الحبات تاع العصبان اللي كنا خدمناهم ولا اللي كنا خيطناهم وعمرناهم، ونحطوهم هكذا في الطنجره ونخلوهم حتى وين يطيبوا، حتى وين يطيب لكم العصبان تاعكم. هنا شوفوا كان يطلق بزاف ليدام. هنايا بعد ما طاب. حبيت نشارككم معكم. هنا كنت فتحتها ما خليتها لكمش هكذا، حنا هكذا نقدموه صراحة. كاين بزاف اللي يقدموه يخلوه هكذاك حبه complète وقسموها en deux، حنا هكذا نديروه. انايا كنت حابة نشارك معكم طريقه العصبان تاعنا، نتمنى انها تكون عجبتكم. هنا ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحتكم وتهلاو لي في صحتكم، وما تنساونيش بال j'aime و commentaire و bien sûr ال partage اذا كانت عجبتكم la vidéo تاع نهار اليوم. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحتكم وتهلاو لي بزاف بزاف في صحتكم. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. سلام.